مديرية النشاط الاجتماعي والتضامن بولاية الشلف راهم يرميو في المواد الاستهلاكية التي ما زالت صالحه للاستهلاك، راهم يطيشوهم في la poubelle خاوتي. هاي وين راهي؟ هاي زيت علاش ما عطاوش؟ شكرا. ما تسبيريماش وكان عطاو البراويه الناس مساكن. كان اللي عنده déjà البارح جاتنا واحد الحالة غير على قوة. نعم. البارح كنت هنا جوال وحده. يا كورة شتاقين لتحت ماناش عارفين، الله اعلم. جديدة هذه تقاس مع الصباح، هذه ما تبانش. تقاس الصباح بكري. اي تقاس الصباح بكري. هذه le moment عشان نديروا الهضرة تقاسها من هذه مو تفرغ برا عند باب تاع لاطاس كي تجي شوفها سلعه كبيرة ما كنتش هنا. دمر شكرا. دوكا نتصلوا خاوتي بعمي صالح. عمي صالح هو المدير تاع المديرية تاع النشاط الاجتماعي والتضامن في الشلف، le vrai directeur خاوتي. Ce n'est pas une blague، c'est le vrai directeur تاع مديرية النشاط الاجتماعي والتضامن من ولاية شلف. عمي صالح، اهلا وسهلا بك monsieur ال professeur. كيفاش هذاك راكم تطيشوا في المواد الاستهلاكية في la poubelle؟ تعرفي كي كملنا مع الوالد 8 على 4. معليش. والله لا 8 على 4. ما عيطتليش. انا قلت لك ديك المشكل تاعك سمانه 10 ايام 15 يوم انا لقيتك. ان شاء الله ان شاء الله. وتجي تكرهيني pas de souci، ما نجيش نعيط لك اذا ما قصدت ما والو. وانا تظني بلي ناصر انا واش يقول لي ندير ولا؟ انا اللي نقول له دير. voilà. انا تزيغي انا امينه. انا تزيغي انا ما كاينش واحد يمشيني. ما كاينش واحد يمشيني، ما كاينش واحد يقودني، انا اللي نقود الناس. ايا بدا. انا نقود الناس علاه بالمنصب تاعي، انا هو المدير ماشي هو. voilà oui. انا غدوه نجي نقول له روح، انا خدمته نعرف نديرها، نعرف ندير خدمته ولا خدمت غير واحد. لا تعرف تمشي بلا بيهم. وما غاديش تمشي ل chef service، تمشي بيكم. oui. انا يعني امينه ما ديري والو في راسك. oui. d'accord؟ OK. ما ديري والو في راسك. OK. Repose-toi un moment، سمعنا زوج ومن بعد لقيت المشكل تاعك. ان شاء الله. والله ما خليت عليك والله. Merci beaucoup. Y a pas de souci. D'accord. OK. تحبي تعيطي لي عيطي لي بيتي. OK ماكش مشكل. يا عمي صالح، عمي صالح مانيش امينه جدك. عمي صالح واش بيك؟ خاف ربي راك على المباشر في البروفيسور. Non jamais. معذرة خاوتي عقبنا لكم، على بالك كي حبسوا الترنات الخيوط دخلوا في بعضهم. هذه مكالمة حقيقية بين مدير النشاط الاجتماعي والتضامن لمديرية التضامن في ولاية الشلف، يبتز في عاملة مسكينة كانت عندها contrat pré-emploi ما قبل التشغيل، نحاوها راهو يبتز فيها باش يعاود لها ال contrat، وقال لها انا هو ربها لهنا. هذا c'est un petit exemple من المدراء الصغار برك. هذو هما الناس ال voyous اللي راهم حاكميننا les entreprises étatiques. خاوتي انا هو المدير، عندي بيرو بالحرير، واش نحب ندير. وهذه المواد الاستهلاكية اللي راهم يطيشوا فيها في la poubelle خاوتي، كاينين الناس في الشلف يطلبوا قفة رمضان وما يعطيهمش، يقول لنا خلاصوا، يقول لهم خلاصوا، هما راهم يطيشوا فيهم في la poubelle. وانا الان je m'adresse directement للناس هذوك اللي راهم يحوسوا على قفة رمضان، الفقراء والمساكين، الغلابة والتعساء تاع بلادنا. ولا راكم تعبونا في هذا المدراء مساكن، ما عندهمش الوقت، ما عندهمش الوقت. وكتاو يتلاقاو مع الخليلات، وكتاو يديو الطنابيلات، وكتاو يبنيو الفيلات، ما عندهمش الوقت. ادعيو دعاء مستجاب وتلاقاو مع الفارة. يقول فين مرة.